السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا معانا النهاردة ان شاء الله طريقة عمل الرب. الخامة دي فرو قماش موديل شتوي. معايا 150 في 150، يعني عرض القماشة 150 والطول 150. هو هيبقى روب قصير، يعني عند الركبة كده، ما هيبقاش طويل. لان دي كانت 3 متر ويعني القماشة دي هما محتاجين، اصحاب القماشة محتاجينها تبقى 2 روب، ما يبقاش واحد. فاحنا خلينا ال3 متر يعمل 2 روب. الروب بياخد 150 كده، هيبقى قصير يعني. وهيبقى له جيبين وبقلاب وحزام. وانا هوريلكوا ازاي احنا عملنا ال150 جابولنا روب. هتشوفوه، يعني في معايا ان شاء الله جزء تاني لتشطيب الشغل. الفيديو ده هوريلكوا ازاي هنقص الروب وتعملي الجيب. تقص الجيب ازاي، والمقاسات تعرفيها ازاي وتطبقيها. والجزء التاني هيبقى ان شاء الله للتقفيل، لو انتوا حابين تتابعوا معايا الروب للنهاية وتشوفوا الشكل النهائي بتاعه. انا طبقت الخامة بتاعتي القماش على 4 طبقات، يعني زي ما انتم ملاحظين كده البورصل هو اللي في الجنب. انا طبقت العرض على 4 طبقات. اخدت 90 سنتي، يعني انا كده بعلم على 90 سنتي. هيبقى الطول بتاع الرب 90 سنتي على 4 طبقات، وهفصلهم من 150. انا علمت علامة كده على 90 سنتي. فاضل معايا من 150 فاضل معايا 60. الأكمام هنعمل 50 سنتي، والحزام هناخد 10 سنتي بعرض التوب. يعني الحزام برضو هيبقى 10 سنتي في الطول اللي هو 150 العرض اللي متطبق قدامكم على 4 طبقات. والأكمام أنا علمت على 50 سنتي. هيعمل لي الأكمام. أنا كده علمت للحزام، هفصل الحزام من الأكمام. بعد ما هنفصل 10 سنتي بتوع الحزام هنشيلهم على جنب، وال50 سنتي اللي في النص دول هما للأكمام. بنطبق ال50 سنتي دول، هي طبعا معانا على طبقتين. لما بنطبق ال50 كده بيديني عرض القماشة هو الطول بتاع الكم، يعني 75 سنتي. يعني في ال50 سنتي تطبق على 2 الكم الواحد. يعني معايا كده الأكمام هيعمل 4 طبقات معانا اهي. كان 50 سنتي على طبقتين، لما بتطبقيهم 2 كمان بيبقى كده 4 طبقات. في ال25 سنتي يعني هيعملوا لنا الأكمام إن شاء الله. الأكمام نص دوران الإبط معانا على 27. هو طبعا معايا 25، القطعة كلها في 75. بس لما بتعملي الميول علشان حردة الإبط بتجيبلك ال2 سنتي اللي هما يكملوا ال27 نص دوران الإبط. بناخد طول الأكمام، بعلم على 62 سنتي. أو على حسب الرافية. لو انت هترفي رافية عريضة بتخلي مثلا 65 سنتي، وحسب طول الذراع. هيفضل معانا حتة من الأكمام. أنا هعمل من القطعة اللي هتفضل من الأكمام دي هنعمل منها الجيبين. يعني أنا هوريلكوا ازاي احنا بنوفر في القماش وبنلم، مفيش حاجة معايا بتتبهدل خالص، ولا بيفضل بواقي غير حاجات خفيفة بسيطة خالص. أنا هقص الكم كده. انا حريت الاكمام بتاعتي على 27 سنتي في الطول، زي 64 عشان نعمل حساب الرفي. دي القطعة اللي طلعت معانا زي ما انتوا شايفين في القص. فردتها هتعمل ليا اتنين جيب. الجيب اللي هو بيكون زي مربع كده في الروب من قدام. لسه هوريلكوا الجيب بنقص كام في كام. دي القطعة اللي انا قصيتها 90 سنتي في عرض القماشة، طبقتها على 4 طبقات. بس خليت دي واجهة مقفولة، والحرفين اللي هما بتوع البرسل هيبقوا هما اللي في الروب من قدام،
لان الروب بيبقى طبعا مفتوح. فانا خليت الطبقتين اللي هما اللي فيهم البرسل اطول شوية زي 6 سنتي. هنا بناخد نص عرض الظهر، بس انا بقيس منين بقى؟ بقيس من عند الطبقة المقفول، يعني دول على 4 طبقات. مش عارفة هي واضحة في الفيديو ولا لا. انا مطبقاها على 4 طبقات، مخلية الحرفين اللي فيهم البرسل اطول من الواجهة المقفولة ب6 سنتي. بس لما بتيجي تاخدي المقاس نص عرض الظهر بتاخدي من عند المقفول، مش من عند الطبقتين البرسل، لا دول زيادة عشان هيبقى فيه قلاب للروب. انا نزلت هنا 27 سنتي عشان نعمل حردة الابط. ومن عند حردة الابط العلامة اللي انا عملتها دي بناخد ربع دوران الصدر 28 سنتي وبنعمل علامة. بتعملي لنا حرف اللام كده، بتعملي فيها دورانة خفيفة وبتدخلي سنتي او نص سنتي من الخط اللي احنا كنا نازلين بيه لنص دوران الجير. نزلت 10 سنتي عشان اعمل ربع دوران الوسط. ربع دوران الوسط علمت على 26 سنتي، يعني دخلت 2 سنتي عن دوران ربع دوران الصدر. الوسط خليته اقل من دوران الصدر ب2 سنتي. من عند دوران الصدر ده لو انت هتعملي ربع دوران الارداف بتنزلي 20 سنتي وترجعي تقيسي، يعني من نقطة الوسط علامة الوسط بتنزلي كمان 20 سنتي وتعملي ربع دوران الأرداف. بس أنا نزلته على طول من عند الوسط لنهاية القماشة بتاعتنا بوسع بسيط. هنا احنا بننزل 2 سنتي عشان الميول بتاع الكتف، وبنوصله من عند حردة الرقبة اللي هي 7 سنتي. من عند المزورة كده ده نهاية بداية القماش او نهاية، يعني الطبقتين اللي انا قلبتهم لبره زي ما انتوا شايفينهم دول علشان يبقوا واضحين. القماشة لونها فاتح فمش باينة الزيادة اللي هي ال6 سنتي. في حاجة بقى انا عايزاكم تاخدوا بالكم منها. انا عملت هنا الحردة بتاعة الرقبة اللي هي الخلف ورفعتها لفوق، ورجعت عملت حردة الامام، نزلت 10 سنتي. بس المفروض يعني عشان انتوا تبقوا منتبهين، المفروض ان التفصيل بتاع الروب ده انا منزلش حردة الرقبة. حردة الرقبة دي بتبقى تتعمل لو في قلاب اللي هو بيبقى للبلطو او للقميص والحاجات دي، تعملي حردة الرقبة اللي انا عملتها. لكن الروب هي جت سهوة مني يعني، فانا بكلمكم علشان تبقوا اخدين بالكم بعد كده. انا عدلتها انا، لكن عشان تبقى بسيطة وسهلة معاكم ما تعملوش لو روب، ما تاخدوش حردة الرقبة اللي انا نزلتها 10 سنتي، لا هتقصوا الروب من بعد حردة الرقبة اللي هي 2 سنتي بس، هيبقى بسيط معاكم وسهل تعدلوا حردة الرقبة. انا هوريلكم ازاي انا عملتها. بس الجزء اللي انا شيلته من دوران الابط من الجنب اللي هو المقفول بيطلع معايا قطعتين، القطعة على طبقتين. احنا هنا بقى زي ما بقول لكم ما بنبهدلش من القماش. القطعتين دول انا هعمل منهم ايه؟ بقيس الجزء اللي هو الوسط، شفتوا معايا طالع كام سنتي؟ يعني 13 سنتي. انا زبطت على 12 سنتي عشان اساوي 12 سنتي ونازل بسحبة. هي طبعا القماشة اصلا مقصوصة معانا، جايب الطبيعي في الحد جايب بميول او سحبة لتحت على 4 سنتي. في نهاية القماشة من تحت بتصفى على 4 سنتي. انا سويت القماشة اللي معايا على 12 سنتي، عملتها على 12 سنتي وهساوي عليها القطعة التانية. دول الحردتين بتوع الابط. بعدين بنوصلهم مع بعض. الوصلة دي بتبقى في الظهر، في الجزء بتاع الخلف من الرو، هتبقى في النص من عند حردة الرقبة في التقفيل. دول بنوصلهم مع بعض
بس انا لسه هسويها عن كده كمان، لان هي لسه مش مظبوطة في المقاس. هيتقفلوا مع بعض كده، وهيجوا دوران للروب، اللي هو القطعتين الامام، هيبقوا هما القلاب. انا هفصل القطعة بتاعة الظهر او الخلف، لانها هي قطعة واحدة. بتاعة الامام زي ما قلت لكم مطبقة على 2 ومزودة 6 سنتي، عشان الروب يبقى فيه قلاب يساعد القلاب معانا. بس هي لسه انا هسويها من قدام، هوريلكوا هي لما تتقفل هتبقى ازاي. طلع الشغل ده يعني. القطعتين دول كده بنوصلهم مع بعض، اللي اتقصوا من الحردة زي ما قلت لكم، وبيتقفلوا الطبقتين مع بعض على دوران الجزء بتاع الصدر، عشان هيبقوا هما القلاب. بس القطعتين دول فيهم برسل، احنا بنقص البرسل لان تقفيل القلاب او المرد بتاع دوران الروب مع البرسل هيعمل كشكشة وما هيبقاش مظبوط، فلازم تقصي الحروف دي وهنسويها. دي القطعة اللي طلعت من الأكمام، أنا بسويها وهطلع المقاس الجبين من القطعة اللي طلعت من طول الكم. الجبين هيبقى زي مربع كده، بنعمل 24، يعني الجيب الواحد هيبقى 24 في 24. لو انتوا حابين يبقى المقاس أصغر شوية من الجيب، بس هو حجمه كان معقول يعني في التقفيل، في الشكل النهائي يعني انا لقيته في الحجم معقول. لو حابين اصغر هتعملوا 23 في 23. دي كده متطبقة على 2 عشان تعملي الجيبين. انا علمت على 24 في 24 وهقص الجيب. طبعا بترفيه، يعني بعد ما هقص هوريلكم بيتعمل الحروف بتاعته رفي رفي كده لجوه، بس بيبقى فيهم جنب اللي هو مكان نزول الايد او الفتح بتاع الايد في الجيب، ده بيبقى الرافية بتاعته عريضة شوية، زي 4 سنتي بتنزليهم او 3 سنتي، علشان يعملك برواز عريض كده عند الجيب من فوق. اهي انا بعمل كده القطعة بتاعت الجيب كله رافي كده، بس في واحدة فيهم بتبقى الرافية بتاعتها عريضة شوية، دي اللي هتبقى فوق في الجيب. وهوريلكوا ازاي بتعلمي ازاي تحطي الجيب المقاس يبقى معاكي مظبوط، بتقيسيه ازاي عشان تقفلي على الجيب او تثبتيه يطلع معاكي المقاس مظبوط. شوفوا بقى معايا الحردة بتاعت الروب اللي هي بتاعت الرقبة الجزء الامام ديت، عشان انا عملت الحردة، عشان كده بقول لكم ما تعملوش الحردة على تنزلوا 10 سنتي او 8 سنتي، اللي هي الحردة الغويطة دي غلبت معانا عشان نعدل الجزء بتاع الصدر. انا هنا بعلم على الجيب، نزلت 47 سنتي عشان تعملي الجيب معاكي مظبوط. بتحطي المزورة من عند الكتف وتنزلي عند 47، وممكن تعملي 45 برضو بيطلع معاكي على حسب ما انت تكوني مرتاحة في حطة الايد للجيب. يعني هنا بتنزلي ممكن 45 46 47، وتعملي علامة لرسمة الجيب وتقفلي عليه. دي حردة الرقبة اللي قلتلكوا عليها، زي ما انتوا شايفين كده الحرف ده فيه برسل لازم نقصه، واحنا نازلين النهاية خالص نشيل البرسل خالص لان بيكون شادد القماشة معايا. دي بقى لو انا مش عاملة الحردة غويطة اوي كده، بتسهل معايا عدل او تسوية الحرف اللي احنا هنركب فيه القلاب. بس هو بصراحة جت معايا سهو، وعملت الحردة نزلت بيها 10 سنتي، فجت معايا محيرة في ان انت تعدلي. انا هوريلكوا هي لما بتتقص الحردة كده
بس هو يعني انا بقول لكم على السهو اللي جه من عندي. انتوا بقى تخلوا بالكم لما تيجوا تعملوا الحردة، بتقصوها على الحردة 2 سنتي بس، وبتتعدل معاكم وانتوا نازلين، تعمل زي السبعة كده. لسه انا هشيل على فكرة البورصة،